يا هاب قول العويل يجيب كوبايه شاي معاه. الزيف اللي بتاعي السم اللي بتاع اشكر لك انت والفيديو بتاعك. بقول لك ايه همسكوا بعض. هيمسك هتلعب معاهم؟ لا ليه؟ مش قادر؟ مش حكيتهم قادر لاعبين مجرم. انت بطلت اللعب معاهم صح؟ كباتن كباتن دولت يخلوا الضلع جد دماغي. طب خلاص عشان ده اللي بتاع سيء احنا قاعدين 5%. يا هاب يا عم خلاص بقى يا باشا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا الروبن اوه السلام عليكم. ولا ده عمرو كراوية الوجه دي كله طالع في الفيديو. امال ايه؟ الواد امر عليه سمانات وانا فاقد الوليد. كله هيتنشي على الفيس وبالصلاة على النبي هيبقى فطح. شو انت لما حلوه مش بحفظه بقول له شو الحلوه مش بحفظه وفي الاخر تبقى ماتشته كتير 5%. في تشكيلة الميلان مع انطلاقة أهداف شوطي اللقاء الثاني. خليني أذكرك بتشكيل الفريق. ايوه انا عارف. قبل انطلاقة أهداف شوط اللقاء الثاني ماركو غويدا هو حكما لهذه المباراة. دوناروما حارس المرمى. لدينا كالابريا كيير وماتيو اسماعيل بن ناصر بالراحة عليه غلبان يا لسه مزود المباراة. راح فينا 5%. راح في ايه؟ الآن في شوطي اللقاء الثاني ذهب رافائيل في الجهة اليمنى. الأول ينزل يخسرهم. ايوه انا عارف. الكرواتي لم يجري اي تغيير على الاطلاق في شوطي اللقاء الثاني. ياتي بماركو سيلفستري حارس المرمى. لدينا ناجي كريمي لوفارتو خش عليه صاحب الهدف الثاني. يعني ما كانت في يجعل اطلاق شوط ثاني رغبه بكل ولد يا علي التعديل مبكرا في شوط اللقاء الثاني. وبعد ذلك محاوله الاستفاده من هذه الجوله. انت ممكن يتعثر الانسان واليوم ولازيو وثلاثه مو كل اسبوع هالاربعه راح يتعثرون. خليك يا سيد مكان. يلا عم يلا العبوا هذه الجوله انا اعتقد يجب فيها الانتصار ومواصله المشوار على امل يعني ان يبقى اسبوعين ثلاثه في عمليه الصداره وعدم اقتراب لانه فوز اليوم بس ممكن يخلص الميلان في القسم الاول. يخلص الميلان في القسم الاول متصدر. فوز اليوم بعيدة يا كابتن. لا والله فوز مهم للغاية لأنه الباقيين راح يتعثرون وراح يعانون ويبدو بأنهم ما يعيشونها أفضل حالاتهم ما يعيشون. لا اليوفنتوس لا الإنتر. استغل ذلك يا بيول. استغل ذلك يا لاعب الميلان. استغل هذا الأمر المهم للغاية. خلينا نشوف هذا الاستغلال في الشوط الثاني. الان كرة العاب امامية وصلت الى اسماعيل بن ناصر يسقط في ارضية الملعب. لدينا خطأ لمصلحة اسماعيل. كلامية كرة للامام دون عنوان. مرة اخرى اسماعيل بن ناصر عند الكرة يتوقف الانسان. لا زالت موجودة حاضرة لرافائيل في الجهة
هذا لا. عند الكرة ماذا من الممكن ان يفعل؟ يلعب الكرة تلعب من الكل ووصلت مرة اخرى لمصلحة الميلان. ماتيو سيمون كير في السادس. لا يمكن أن تسقط مرة أخرى، هكذا يقولون. لا يمكن أن يسقط الميلان أوروبيا ومحليا في نفس الأسبوع. كرة تلعب الآن، السلام موجود. دوبل يومين جمعة وسبت، اليوم لحد هنا. المحاولة الموجودة وصلت إلى الكرة. يجب أن يكون أسرع في عملية نقل الكرة، وبعد ذلك تيو هرنانديز موجود. هذا كان إلى إسماعيل يا بن ناصر، وضعها بهذه الطريقة إلى خارج أرضية الملعب بيسرى. سدد الكرة الماضية، لكن شوف عملية لف الكرة، عملية الكير. الكرة كانت بعيدة للغاية. هذا بيولي. دخول الكرواتي هل يغير شيء في الخط الأمامي بالنسبة للميلان؟ هنا لدينا الكرة تصل منقولة في الجهة اليسرى لمصلحة ناس فيرونا. فريق ليس بالسيء، فريق جيد، فريق خطير. هنا لدينا الإمكانية. هذا اللي ماشي يا عم، ماشي اتلعبت صح. ليش؟ هو من مواليد مدينة ميلانو، مواليد ميلان. نعم، السيد او اللاعب فيدريكو دي ماركو مولود في مدينة ميلان، لكنه لعب في الفئات السنية للإنتر، لذلك يكره ولا خلاص. يسجل في هذا المساء. لدينا رمية جانبية الآن. تيو هرنانديز عند الكرة لمصلحة إبراهيموفيتش، ينقل الكرة بصورة ممتازة. هنا انت مثبت نفسك وانت رايح. يسدد في الدفاعات، ولدينا المحاولة لثاني الأهداف. يقول لاعب الحكم اللقاء هذا مع الرأي. ما تدري فيها وعليها. اصطدت في دفاعات فيرونا. هي اصطدت في دفاعات فيرونا بعد تسديده كانت من لياو. راح نشوف الفار متسلل غير متسلل، واحيانا يعني حين الواحد يتعب وهو يفسر القانون لكرة القدم يقول لك القانون اكشن ورياكشن. ايش معنات الكلام واللي قاعد اقوله؟ اذا المدافع قاصد انت سددت وانا قاصد اني ابعد الكرة، مش انها هي اصطدت فيني وراحت، لا، انا عندي ردة فعل، عندي اكشن للكرة وراحت في الخطأ. يقول لك القانون هذه يعني عارف مش تسلل، لكن الان وضح الامر انه الامر يرون بان هذا حلو يا سيد، يلا معلش. عادت من دفاعات فيرونا. كرة العرض سيلفستري امامية، حكم في وسط الملعب فرانك كيسي قوي جدا. هذا الانفواري وما يقدمه في وسط الملعب. كرة الى خارج ارضية الملعب، لدينا رمية جانبية. هذا لوباتو اللي قلنا الميلان يريد في الصحافة الإيطالية نعم يتحدثون أنه الميلان يريد هذا الشاب صاحب 20 سنة في دفاعات فيرونا. رافائيل لياو وصل لسيمون كير يحولها في الجهة اليمنى. كالابريا إلى رافائيل يروح بس ما تطلع. والله أرضية الملعب رمية جانبية. بعد ذلك جند الصور ايه فاخ.
لاعب سريع من المهاره في عمليه الانطلاق، لكن الكره الان تعود بصوره ممتازه. هذا كان هذا الياو، والكره في الجهه اسماعيل بن ناصر يبحث عن مين يعود نعم لمصلحه كنابريا. اسماعيل عند الكره خطا صافره موجوده، ماركو يرى ان هناك خطا موجود على اسماعيل بن ناصر. بطاقة صفراء على اسماعيل بن ناصر. عصب اسماعيل ماركو يقول تلعب يا ابني مع الناس. شوف هذه هي الكرة التي كان من خلالها كان في موقف تسلل. وهنا لدينا طبعا الحديث من حكم لقاء الى ستيفانو فيولي يقول نعم عليك ان تحترم كل قراراتي. وبطاقة صفراء في النهاية تأتي لإسماعيل. 10 دقائق مشاهدينا الكرام على احداث الشوط اللقائي الثاني. وكما ترون عمليه تاخذ من حتى هذه اللحظه ما هو سيء يعني الميلان سيء اليوم انه بده يتاخر. لا على الاطلاق مباراه جيده وممتازه حلوه انتشار في عمليه ضغط مشكله. اللقاء الاول ما حدث في الكرات الثابته والامر لا زال يستمر بالنسبه للاهداف التي يتلقاها دون روما. لسه مشكله موجوده وفي مشكله راح نتحدث عنها مستقبلا. هي امر يتعلق باداره الميلان. لدينا كره تلعب الان راسيل رابيتش عند الكرة يسدد. وين لا قوة لا دقة لا حطها لا لعبها لا ركنها. تسديدة غريبة إلى خارج أرضية الملعب. لعبت بطريقة بعيدة عن المرمى. ماركو سيلفستري هذا التونالي الذي ممكن أن نراه في مستقبل اللقاء. ممكن أن يضيف لمنظومة فيولي في وسط الملعب على مستوى الصناعة على مستوى الإبداع. قدم كل ما مطلوب منه. هذا كلابريا يعيد الكرة في الخلف لمصلحة سيمون كيل. اسماعيل بن ناصر عند الكرة يبحث في اتجاه اللعب مثلا يبحث عن أحد الأسماء يجد رافائيل لياو خط موجود. فرانكيسي يعيد لسيمون كير يحولها بيسرى اماميه ناحيه ابراهيموفيتش. الله على لمسه على نقله على رافيتش على برا على كره في تاتي اليسرى لا زالت حاضره في مصلحه الميلان. هذا الكرواتي هذا يا سيد من الاول هو عمل بصيلك من الاول. هو عمل بصيلك من الاول عشان يلعبها لك كده. ما تجي على ما يتمنى. ما قاعد ما عندي حد يوصلني. يا ابن اللعيبه من والله. هذا اللي يقول لك اللي ما تعرف ابراهيموفيتش مو محتاج يعني. يلا يا علي يلا يا علي. تدخلات قوية، تدخلات عنيفة ما بين لاعبي الفريقين. وهنا حكم اللقاء يقول له نهدى شوي، شوي للمدافع الكارثة. تعالوا بقى يلا ما في زيادة. جيب لا ماشي يا ابيض. وانت قاعد كده اهو. خد يلا انت قاعد كده. بص أكثر من تدخل هجيب كل الفرقة بس مش هجيب رجولهم. ايوه كده بنفس الطريقة يعني حتى كان قبل نهاية الشوط الأول في الوقت الأصلي حدثت مشكلة لحسن حظه خفيفة اللي كان ممكن يتحصل على بطاقة صفراء أو بطاقة حمراء لما كان تدخل قاسي. هذه المرة أيضا بنفس الطريقة وكان تدخل عليه الحظر في حين ممكن الآن عن طريق رودريغيز لكن غير مطروحة. يا سلام لكن حولها لمصلحة المنتخب القبرصي. ممكن الثاني الآن يا سلام على تصدي من أنتون موليس
يتألق، جات لك فرصة من دافع يا ممتاز، ضيعت فرصة من دافع ممتاز، لكن شوف التمريرة لاعب المنتخب لوكسمبورغ، لكن يا سلام على تألق من حارس المرمى أنتوني موريس، تصدي وبعد ذلك يحول الكرة لمصلحة منتخب قبرص إلى الركنية عن طريق كاستراس، يرسل كرة عالية أيضا عن طريق موريس، لكن حذاري من منتخب لوكسمبورغ، ممكن في أي لحظة يعود، ممكن في أي لحظة يرجع، والمنتخب القبرصي لغاية الآن غير قادر على استغلال الفرص، غير قادر ولا التصويبة لكن بعيدة، ولا التصويبة لكن بعيدة عن طريق المدافع الليبس. حلو الأداء في شوط المرة الثاني، وحلو نشاهد أيضا هذه الفرص. علي حتى الأداء في الشوط الأول كان سريع مثير للغاية. نتكلم على الشوط الأول، الشوط كان سريع للغاية، الشوط يعني حتى ما شعرنا فيه، عندنا يعني حتى الفارق كبير بين المتصدر وصاحب المركز الأخير في المجموعة الأولى للمستوى الثالث ما بين منتخب لوكسمبورغ ومنتخب قبرص. كرة تصل لمصلحة رودريغيز بلمسة، بعد ذلك سيطر الآن عن طريق مرتبين إلى السيناني، تمريرة خاطئة، عادت من جديد لمصلحة المنتخب القبرصي، عدت من إيليا، رجعت من جديد لمصلحة منتخب قبرص. الأفضل الأخطر عليك استغلال الفرص، لازم تستغل، كان ممكن يمر الكرة حتى يعني أيضا في الخلف، وبعد ذلك انتهى التصويب، لكن أيضا يتحول بعد ذلك إلى ركنية. ما تسكت بقى مصطفى، ما تلعب أول إلى ركنية. شو جامد يا جدعان؟ من الطرفين 3 نقاط من ذهب، 3 نقاط راح تنقذ المنتخب القبرصي، و3 نقاط راح تأمن المركز الأول. فيها خطأ دائما الخطأ على كاستراس. تغيير من جديد من حكم اللقاء على كاستراس، ولا ترى أكثر من خطأ الآن، الخطأ الثالث خلاص هو حكم اللقاء حفظ اللاعب كاستراس، لذلك لازم يكون في حذر حتى أيضا من اللاعب، لازم يكون في حذر، لأن بعد ذلك راح يصعب الأمور على فريقه، وخاصة إذا حصل على بطاقة علي يا أخي، راح تكون الأمور أصعب يعني فريقك ما هو ناقص أي بطاقة حمراء. منتخب لوكسمبورغ ويحاول بهذه اللحظة انه يسجل هدف، وعارف ان الضغط عليه كبير، وعارف ايضا لعيبه المنتخب القبرصي ان الضغط اكبر على لعيبه المنتخب القبرصي، يقول لك ايضا نلعب بواقعيه، ونلعب ايضا امام خصم افضل منا، يعني نقول الحق لوكسمبورغ على الورق افضل بكثير من المنتخب القبرصي، حتى من حيث النتائج، حتى من حيث المستوى، حتى من حيث ايضا الاربع جولات، نتكلم عن 4 جولات من خلال 4 جولات. عمروي تليفون برين، جمال تاتش ابن اللعيبه عطيه الله. مصطفى ارجع بسرعه، ارجع بسرعه مصطفى. انا عمري في حياتي ما شفت حارس بيرجع كده. انا مقرب لعلي عشان يوصل. ارجع قرب لعلي. يسجل للمباراة السابعة تواليا للميلان. الراجل مش لمسك وجاء. يسجل من خلالها. بس يا عم انت مش عايز يجمد السيد لم يتعادل مثلا على اقل تقدير من خلال نطلع بره ونصور كامل وبعدها من امام اللاعب الى خارج ارضيه ملعب رمي الجنبي. هذا الامر يحدث منذ 20
موسم 2003-2004 الست الأمين في أول 7 جولات. تعالى يا ابراهيم خد الشله عليه، شيل علي الشله. 7 جولات منذ 2003-2004. وغنم ساعتين مشي. في وسط الملعب هذا سيموكير ياخذ بوكان بامتياز ما بين لاعبي الهجوم في فيرونا. يحاول الكرة الأمامية لهاكان شانولو. عند الكرة يحاول في وسط الملعب التركي ينقلها إلى فرانكيسيه. وصلت إلى إسماعيل بن ناصر. نقل العمل اليوم رافائيل إسماعيل تصل لتيو أمامية اليمين. لا أحد في نقل الكرة الماضية. عادت بعد ذلك إلى حارس المرمى. ربع ساعة بالكمال والتمام. مشاهدينا الكرام على أحداث الشرطية اللي كانت حاضر على فرانكيسيه. هو يقعد ازاي يعني؟ انا مش فاهم عليك عم مزاجك بس عشان تحرك بس انت بتعملني كده. عامل لك ازاي؟ حاضرة كرة رافائيل. تحس انه يعني رافائيل هو الاقرب لان يسجل مثلا في الميل. ايوه علي ايوه علي حلوه يا سيد، حلوه يلا حلوه يلا حلوه اهي مع بعض. حلوه يا علي، حلوه يا سيد يلا حلوه. البلاي ستيشن يا خدها. اعمل حساب المطر يلا يلا، اعمل حساب الملعب بزحمه. يلا زياد. يلا معلم يلا هذه الزيادة معاهم. انت تجيب اليمين تجيب الشمال. حلو احمد عطيه والله. ده لو كان رجع كان زمانه جاب. انت دلوقتي على مين لا ما فيك ليه؟ انت متبرر ليه؟ طب تشوط ترجع. يا كابتن عويل مش هتنزل ولا ايه؟ ترى يناير فاضي رجل. كلام خلينا نقول كلام، خلينا نقول حديث. يناير يترك المنظومه يحتاجون مثل هذه النوعيه
ما اقول لك عاد في حالته الطبيعيه والله موسى لا عن هذه العينه التي تكمل الصوره للسلطان، تكمل الصوره للسلطان. هكان يلعب الكره العلى القائم الثاني والكره تتحول بعد ذلك الى ركله ثانيه بعد ان تدخل فرق وتحولت الى ركنيه لمصلحه اصحاب الارض. هذا هداف المباراه رقم 7 هداف إيلانس فيرونا عنده بهدف اليوم عنده 3. يلا يلا لكن خلينا مع ركنيه بن ناصر يتدخل عاده كان غريبه عجيبه يتدخل فرانكيس الى ركله مرمى على ما يبدو لمصلحه إيلانس فيرونا. الوقت يمضي، الوقت يمر، الوقت يروح وكل كرة تمر. محاب النصر 3 عامرين. انت مسيطر الان، لازم تستغل هذا الوقت. خليك عند على كده من تحت زي ما احنا مرتكب. بص لازم تغير في طريقتك للمنتخب القندوزي، ولازم يكون ايضا الاداء براس الكره عاليه لكن عارف من جديد لمصلحه ايليا. ايليا يسيطر، ايليا حلوه التصويبه لكن موجود انتوني موريس. حلو الشوط المباراه الثاني ايضا، حلو الشوط المباراه الثاني ايضا في حين سيطره واضحه لمصلحه المنتخب القندوزي. شوف الفرص، شوف الفرص، احسب الفرص معاك. فرصة ورا فرصة ورا فرصة ورا فرصة وانت جالس تضيع يا المنتخب القبرصي. يعني صدقني الامور راح تكون صعبة بعد ذلك عليه، خاصة لو تستقبل هدف ثاني من منتخب اللوكسمبورغ. شوف هذا تمام، هذا تماما منتخب اللوكسمبورغ. ممكن في اي لحظة يقول لك حتى على الاقل شيء يعني انه ما نخسر من خلال هذه المواجهة. هنا هي جولة من جديد مصر المنتخب القبرصي بتمريرة لكن طارت غير السهم، يلا غير السهم. على مدافع دائما تدخل عليك.